السلام عليكم ورحمة الله. غادي نبداو الدرس الاول في الباوربوينت وغنحاولوا نلتزموا بالاسئله. créer un dossier sous un nom souhaité. دونك السؤال كيطلب منكم تكرييو ان دوسي بالاسم اللي بغيتو. عندكم الاختيار. دونك كالعاده بوطون دغوا شي بلاصه خاويه الا كنا في البيرو نوفو دوسي وغنسميه باغ اكزومبل مون دوسي et je valide le nom. ندوزو السؤال الثاني. créer dans le dossier un fichier PowerPoint et nommez-le par TP1. غنمشي للبيرو غنفتح مون دوسي في بلاصه خاويه بطبيعه الحال بوطون دغوا نوفو وغنعزل ان فيشي باوربوينت وغنسميه TP1 et je valide le nom. نمشيو للسؤال الثالث. ouvrez le fichier TP1. غنجي للدوسي ديالي اللي فيه الفيشي وغنفتحو دوبل كليك ولا بوطون دغوا اوفغير ولا سيليكسيوني وفاليدي. ajouter une diapositive vide. غنجي لونغلي accueil جروب ديابوزيتيف غنكليكي على هاد لابارتي اللي لتحت نوفيل ديابوزيتيف وغنزيد واحد ديابوزيتيف فيد. appliquer pour l'arrière-plan de la diapositive un remplissage uni couleur bleue transparence 50%. La diapositive par défaut عطاني الابيض. دونك بوطون دغوا في لا ديابوزيتيف بطبيعه الحال كاينه بلاصه اخرى حنا غنخدموا على هذا الاختيار هذا ميزون فون دو لاريير بلان. رومبليساج اوني كاين رومبليساج ديغرادي كاين افيك ايماج او تكستور كاين حاجه اخرى. دونك رومبليساج اوني كولور بلو كاين البلو كلير كاين البلو فونسي غناخذوا البلو باغ ديفو راه كيحط البلو. غنجي للترانسبارونس وغندير 50% راه اوتوماتيكمون كيعطيني لابيرسي اي جو فاليد. السؤال الاخر. insérer une zone de texte pour saisir le texte ci-dessous. دونك لو تكست اللي غيتسيزا هو هذا وخصو يتسيزا في ان زون دو تكست. دونك ما يمكنليناش نكتبو في اون ديابوزيتيف حتى تكون عندنا ان زون دو تكست. انسيرسيون زون دو تكست ونحط لا زون دو تكست نتراسيها هنايا ونسيزي التكست. دونك لو تكست ديالنا هو هذا. نمشيو للسؤال الاخر. appliquer pour le texte ci-dessus la mise en forme suivante. police calibri taille 27,5. police calibri حنا غنشوفو باغ ديفو كاين police calibri. دونك ممكن نغيرو البوليس ونعزلو شي بوليس واحد اخر كيبقى لكم نتوما الاختيار. بغينا نلتزمو نديرو الكاليبري. انا غنغير طاي 27,5. لا طاي كاينه هنا. دونك الا جيت نفتح لا ليست ديال لي طاي اللي كاينين ما كاينش 27,5. دونك الا ما كايناش اون طاي يمكن لي نسيزيها 27,5 اي جو فاليد. دونك انا خديت لو تكست عطيتو لا طاي 27,5. غرا ايطاليك. دونك الغرا بطبيعة الحال لو تكست يبقى سيليكسيوني الغرا ها هي. دونك يمكن لي نابليكي لو غرا ويمكن لي نحيدو. يمكن لي نابليكي لو تكست اون غرا ونحيدو. ها ايطاليك كيعطيني لو تكست ان بو انكليني فيغ لا دروات شويه مايل اليمين. كولور روج جوستيفيي ماجيسكول. دونك كولور ها هي غنعطي كولور روج. جوستيفيي كاينه في الجروب باراغراف كاين الينيمون غوش كاين الينيمون سونطري كاين الينيمون à droite وكاين جوستيفي ها هي. دونك لو تكست كيتقاد كيتجوستيفيا دو دروات. ماجيسكول دونك لو تكست خصو يتحول لماجيسكول. كاينه في الجروب بوليس كاينه لا كاس ها الماجيسكول. دونك التكست كيتحول لماجيسكول. بطبيعه الحال هذا الفراغ هذا كيكون بفعل الكلمات اللي ما كيقدرش اللوجيسيال يحطهم ادغوات ما كيبقاش ليه ليسباس الكافي كيلوحهم في لا لين سويفونت وكيعطي ليسباس لاننا حنا طلبنا جوستيفي. كون ما طلبناش جوستيفي ما غيكونش هذا ليسباس هذا بهذا الشكل. ولا كنغيروا لاطي حتى كنحقوا
واحد التكست بشكل مناسب. Retrait de première ligne de 1,5 interligne 1,5. Ok. Ranger les outils de paragraphe. غنكليكي في هذا لو كوان انفيريور دروا غيعطيني الغوتري افون لو تكست ما مطلوبش في السؤال. كاين ان غوتري سبيسيال وغناخذ دو بروميير لين غيعطيني 1.27 والسؤال كيطلب مني 1.25. هاد الغوتري هذا الى ابليكيت غيطبق على لا بروميير لين. دونك لا بروميير لين غتدخل فيغ لا دروات ب 1.25. ها هي راه واضحه. غنرجع لنفس لي زوتي غنكليكي هنا وغنعطي لانترلين 1.5. اوكي. الانترلين هو الفرق بين السطور. دونك لا زون دو تكست ديالي نردها. دونك عطيت روتري دو بروميير لين اللي كيدخل لا بروميير لين واحد شويه اليمين على حسب الميزور اللي كنعطيه، والانترلين هو الفرق بين السطور. Espacement des caractères étendu de 1,5. L'espacement étendu هنا المقصود به l'espacement entre les caractères، الفرق بين les caractères. نقدروا نقولوا الفرق بين الحروف. هذاك لوتي كاين في الجروب بوليس. غنكليكي على هاد لو كوان انفيريور دروا غيعطيني لا بوات دو ديالوغ. كاين لي زاتريبيو هنايا بالنسبه للبوليس، وكاين اسباسمون دي كاركتير، كاين اسباسمون نديرو étendu de 1,5 على حسب السؤال. اوكي. كيتزاد ليسباسمون اونتر لي كاركتير، الشيء اللي كيخلي لا زون دو تكست تخرج واحد شويه على لا ديابوزيتيف. دونك ما فيها باس نزيد في لا لارجور ديال لا زون دو تكست باش نحاول نحتفظ بالمعطيات داخل لا ديابوزيتيف. اي معطى خارج لا ديابوزيتيف بالنسبه للديابوغرامر ما كيبانش. دونك ما فيها باس نزيد واحد شويه في لا لارجور ديال لا زون دو تكست. دونك الاسئله بالنسبه لهاد الاسئله سالات. ندوزو للاسئله الاخرى. aligner le texte au milieu de la zone de texte verticalement. هاد الالينيمون فيرتيكال كاين في الجروب باراغراف. aligner le texte au milieu هذا غادي aligner le texte كله au milieu de la zone de texte verticalement. يقدر يكون واحد ليفي خفيف ما يبانش. ها هو راه كاين واحد ليفي خفيف ما بانش. وقتاش غيبان الا وصلنا لها راه نقولها لكم ان شاء الله. Appliquer pour la zone du texte une hauteur de 15 cm, largeur 27. Donc هاد la zone de texte بغينا نعطيوها الهوتور 15 largeur 27. غنجي لوتي دو ديسان فورما، غنجي لا طاي، حيت الا كنا كنخدمو مانيوالمون ما غنعرفوش شحال عطينا، ما نقدروش نحددو. دونك غنجيو الهوتور غنعطيو 15 سنتيمتر غنفاليديو. دونك هانتوما كتلاحظوا بان لو تكست راه كاين او ميليو. دونك الا زدنا باغ اكزومبل درنا 17 راه لو تكست كيبقى او ميليو دو لا زون دو تكست وكيكون الينيي فيرتيكالمون. ها هو غنجيو لا لارجور راه مطلوب 27. غنلاحظوا بان لا زون دو تكست تجاوزات لا لارجور ديالها، تجاوزات لا لارجور ديال لا ديابوزيتيف. دونك حنا ملزمين باش نردوها. الوقت اللي كنردوها كنلاحظوا بان لا هوتور فين ما كنخدموا وكنديروا شي موديفيكاسيون راه اوتوماتيكمون لا لارجور كتادابتا مع لا لارجور ديال التكست. لا لارجور ديال لا زون دو تكست كتادابتا مع لا لارجور ديال التكست. دونك ما فيها باس نعاودو نعطيو 15. هنا نخليو 24 ولا نخليوها مع لا لارجور ديال الديابوزيتيف. دونك ما خصناش المعطيات يكونوا خارجين. بطبيعه الحال الاسئله الوقت اللي نكونوا كنجاوبوا عليها كاين شي حاجه كتنافى مع المنطق ديال اون ميور بريزونطاسيون راه خصنا نديرو دي موديفيكاسيون. distribuer la zone de texte verticalement et horizontalement. هاد لا زون دو تكست هادي حنا ما عرفناش واش محطوطه
بالضبط الوسط غادي نقص واحد شويه من لا لارجور ديال لا زون دو تكست. دونك الا بغيت نحطها الوسط ديال لا زون دو تكست مانيولمون ما نقدرش نحدد واش محطوطه مانيولمون ولا لا، واش محطوطه في لو سونتر ولا لا، ما نقدرش نحدد. دونك كاين واحد لوتي من خلاله ممكن نوزع لا زون دو تكست ونحطها او ميليو ديال لا ديابوزيتيف فيرتيكالمون اي اوريزونتالمون. كاين في الجروب اورغانيزي l'onglet format groupe organisé aligné et je vais distribuer horizontalement غادي نوزع افقيا. دونك لا زون دو تكست راه كتوزع افقيا وغنرجع عاوتاني الميم اوتي وغادي نوزع عموديا ديستريبيي فيرتيكالمون. هو في هذه الحاله هذه راه كيحط لا زون دو تكست كيحطها او ميليو دو لا ديابوزيتيف اوريزونتالمون اي فيرتيكالمون بلا ما نصدع راسي نخدم مانيويلمون. Appliquer pour la zone de texte la mise en forme suivante. Remplissage en texture souhaitée. Donc, la mise en forme comme la rendiroha. La zone de texte هي. غنكليكي على الكونتور ديال la zone de texte. Format de la forme. غيعطيني واحد المجموعة ديال لي زوتي راه ممكن نطبقهم من هنا. إلا بغيت الرومبليساج en texture souhaitée ممكن نطبقهم من هنا ومن هنا. غنجي لهنا غنسطابلو غنجي remplissage de la forme ممكن يكون remplissage avec image ou dégradé texture. donc texture مطلوبة في السؤال كنعزل une texture شي texture اللي تخلي لي لو تكست واضح. contour de couleur rouge الكونتور غنجي الكونتور هنايا اللي بطبيعة الحال خدامين على لا زون دو تكست لي زوتي ستيل دو فورم. الكونتور دو كولور روج انتما كتلاحظوا الكونتور تحول للروج. شنو اخر؟ ايبيسور 6 بوين ليبيسور ديال الكونتور بطبيعه الحال. غنجي الكونتور وراه عندي ليبيسور غناخذ 6 بوين ها هي. دونك الكونتور راه ولا تزاد في ليبيسور ديالو. ستيل دو تري تيري بوين ستيل دو تري تيري بوين لو تري اللي كنقصدو به هو الكونتور. دونك غنجي الكونتور دو فورم تيري وعندني واحد المجموعه ديال لي ستيل غناخذ تيري بوين هو راه غيعطيني الاسم ديالو مجرد ما غنحط البوينتور غيعطيني تيري بوين ها هي. دونك غيحول تيري بوين. بطبيعه الحال كاين اختيارات اخرين ممكن تشوفوها عندكم كامل الحريه. حنا غنحاولوا نلتزموا بالاسئله. Ajouter la diapositive titre et contenu. غنجي لهنا وغنجي l'accueil l'onglet accueil nouvelle diapositive وغنقلب على titre et contenu وغنزيدها. titre et contenu كتعطيني جوج ديال لي زون دو تكست هنايا pour ajouter le titre وهنايا pour ajouter un texte. غنشوفوا شنو مطلوب. donc saisir le titre suivant dans la première zone. donc هاد لو تكست هذا خصكم تسيزيوه la première zone ها هو هنا. بطبيعة الحال بالنسبة لي راه كان كوبي ونكولي نتوما حاولوا تسيزيو. غنمسح الميزون فورم ديال التكست باش نخدم على الأسئلة. دونك ميزون فورم ستيل وورد ارت سولينيومون تري دوبل كولور روج فونسي. هاد لو تكست هذا غنجي لونغلي فورما وغنعطيه ان ستيل وورد ارت. راه كاين واحد المجموعه ديال ستيل وورد ارت عزلوا الستيل اللي بغيتو. كاين الطابلو ديال الستيل ها هو يمكن لكم تطلعوا عليه وتاخذوا الوقت الكافي ديالكم تشوفوا كاع لي زوتي اللي كاينين هنا. بالنسبه ليا غنلتزم معكم بالاسئله. هاد لو تكست هذا خص يكون عنده سولينيومون دوبل. غنجي لونغلي اكاي غنلقى السولينيومون ولكن ما غنكليكيش عليه لان غيعطيني تري سامبل ما يعطينيش دوبل. غنجي لوتي دو بوليس هنا باش نافيشي طابلو افيشي لا بواط دو ديالوج بوليس. غيعطيني السولينيومون ويعطيني دوطخ سولينيومون ها هما راه كاينين بزاف. غناخد لين دوبل والكولور راه طلبوا منكم الروج فرونسي. هنا كاين الروج يمكن لكم نتوما
تاخذوا لي زيفي من بلاصه اخرى. كاين اوتر كولور يمكن لي نغير الكولور. اوكي غادي ناخذ لو روج ها هو. اوكي عندي ان سولينيومون هنا دوبل. بالنسبه لهاد لا زون دو تكست ما عرفتش واش باقي شي سؤال اخر ولا لا. صافي كولور روج فرونسي. دونك غيبقى لكم نتوما الاختيار. يمكن لكم مثلا باغ اكزومبل تسبقوا السولينيومون عاد ديروا ستيل وورد ات نتوما احرار. سيزير لو تكست سويفون دون لا دوزيام زون. دونك بالنسبه لهاد لا دوزيام زون باغ ديفو كيتحطوا لي بيس. ها هما لي بيس راه كاينين اغوش. ها هما غنجي لي بيس وغندير اوكان باش نحيد البيس حيت عندي ان تكست ما فيهش لي بيس. دونك هاد لو تكست هذا نتوما غتسيزيوه. انا غنكوليه نكوبي ونكوليه ما عنديش الوقت باش نسيزي. الالينيمون ديالو غادي نحيد الغوتري الى كاين هنا. غادي نحيدو بطبيعه الحال باش ما يبقاش. يتقاد ليا التكست. يمكن لكم نتوما تمشيو لي زوتي دو باراغراف. لي زوتي دو باراغراف هنا وعندكم افون لو تكست 0.95 ديروها 0 ولو تكست راه غيرجع اغوش اوتوماتيكمون. عندي واحد لا لين هنا زايده ما خصهاش تبقى. دونك خصها تحيد باش ما يكونش عندها شي تاثير خايب اثناء الميزون فورم بطبيعه الحال. نشوفوا الاسئله. Justifier le texte, aligner le texte au milieu de la forme verticalement. Donc je vais justifier le texte. هاد قبل ما نجيستيفيو قبل ما ندير سميتو غنناقش هاد المساله هادي علاش هاد لو تكست هذا معطيني بالبلو وسوليني حيت فيه ان ليان. انا كوبيت وكوليت دونك لو ليان تكوبي وتكولا. دونك لو ليان خصو يتحيد. بوطون دروا سوبريمي لو ليان راه اوتوماتيكمون كياخذ ميزون فورم ديال التكست. سوبريمي لو ليان. كاع هاد لي تكست هادو اللي فيهم لو ليان خص يتحيد منهم لو ليان باش ما يبقاش عندي مشكل ديال ميزون فورم. دونك جوستيفي لو تكست اليني تكست او ميليو. هادو شفناهم. دونك لو تكست دوا تيتر جوستيفيي. راه عندكم في لاكوي جوستيفيي ها هي. داك ليسباس راه هضرنا عرفنا علاش شرحنا علاش كيدار. شنو اخر؟ alignement au milieu. Je vais aligner le texte au milieu. Aligner le texte au milieu. Milieu. هو راه كيتحط au milieu de la zone de texte. Taille de police 29. Police calibri. Donc la taille 29. Donc مجرد ما غنجي غنخدم في لا taille غندير 29. غتلاحظوا بان لو تكست اوتوماتيكمون تغير لان باغ ديفو الوقت اللي كوبيت لو تكست كان 34 و باغ ديفو راه لاطي كتكون 11 على ما اعتقد. البوليس كاليبري دونك يمكن لي نمشي نعزل شي بوليس واحده اخرى. غيبقى لكم نتوما الاختيار. غنجي للباج الثانيه ابليكي ان تيم بور لا دوزيام ديابوزيتيف. دونك هنايا عندي دو ديابوزيتيف مطلوب مني نابليكي ان تيم بور لا دوزيام ديابوزيتيف. لي تيم كاينين في لونغلي كرياسيون. هادو هما لي تيم وراه كاين واحد المجموعه ديال لي تيم الا فتحت لا ليست هنا. دونك هادو هما لي تيم. الا كليكيت بوطون غوش على التيم كيتابليكا على كاع لي ديابوزيتيف. حنا ما مطلوبش منا التيم في لا بروميير ديابوزيتيف. حنا مطلوب منا التيم غير في لا دوزيام ديابوزيتيف. دونك نسيليكسيون لا دوزيام ديابوزيتيف. ما غنكليكيش بوطون غوش غنكليكي بوطون دروا على اي تيم عجبني. دونك لو تيم ردوا البال. لو تيم راه كيكون عنده تاثير على الميزون فورم. دونك في الامتحان الا طلبنا منكم ان تيم وعزلتوا ان تيم اللي غير لكم الميزون فورم اللي مطروحه في الاسئله غتحاولوا تردوا الميزون فورم. دونك ما كنكليكيوش بوطون غوش لان الا كليكينا بوطون غوش غادي يطبق على لي كاع لي ديابوزيتيف. غنكليكيو بوطون دروا ابليكي او ديابوزيتيف سيليكسيوني كيتابليكا لو تيم فقط غير على الديابوزيتيف. لي زوطخ ديابوزيتيف كيبقاو هما
ajouter une diapositive vide, puis saisir la définition suivante. هاد la définition ستسيزها. دونك انا كيما قلت لكم غادي نكوبي ونكولي. كوبي كولي عندها تأثير اخر. دونك حاولوا تسيزيو. دونك ajouter une diapositive vide, nouvelle diapositive. إلا خدمت هنا كيعطيني الميم ديابوزيتيف اللي كاينه قبل. إلا مشيت لونغلي اكوي نوفيل ديابوزيتيف وعزلت فيد كيعطيني وحده فيد. دونك لو تكست غتسيزيوه. هانتوما كتلاحظوا كوبي كولي راه ما عطاتنيش داكشي اللي مطلوب. من الاحسن تسيزيو. دونك يا اما نجي لهنا ونرجع لا لين ولا نقص من لا لارجور ديال لا زون دو تكست. دونك عندي اون زون دو تكست تنقلوا لي ليان. دونك بوطون دروا سوبريمي لو ليان، بوطون دروا سوبريمي لو ليان كيرجع التكست للميزون فورم اللي كاينه في لو تكست. appliquer la même mise en forme du texte de la deuxième diapositive en utilisant l'outil de reproduction de mise en forme. Donc هنا شنو مطلوب منكم؟ مطلوب منكم تطبقوا هاد الميزون فورم اللي كاينه في هاد التكست ديال لا دوزيام ديابوزيتيف نطبقوها على هذا غنحاولوا نافيشيو الكونتور ديالو باش نضبطوه. غنافيشيو افيك ان كولور غير باش نعرفوا التحديد ديال لا زون دو تكست. غنجيو لهاد لو تكست هذا يا اما نسيليكسيونيوه يا اما نسيليكسيونيو لا زون دو تكست. غناخدو في لونغلي اكوي l'outil de reproduction de mise en forme ها هو راه كاين في الجروب بريس بابي. غنكليكي عليه وغنجي لا دوزيام ديابوزيتيف وغنجي ديريكتومون فوق الكونتور ديال لا زون دو تكست ونكليكي. راه اوتوماتيكمون كيطبق الميم ميزون فورم. غنجيو نطلو في لا بروميير غنلقاو بان البوليس اجونسي اف بي لا تاي 29 غرا. غنجيو لهنا غنلقاو البوليس اجونسي تاي 29 غرا. دونك الميم ميزون فورم طبقات. دونك الا كانت عندكم اون ميزون فورم شي تكست وبغيتو تطبقوها على ان اوتر تكست حاولوا توظفوا هاد لوتي دو ريبرودكسيون دو ميزون فورم بلاص ما تضيعوا الوقت في الاعاده ديال الميزون فورم. ابليكي ان تيم بور لا ديابوزيتيف. دونك هاد لا ديابوزيتيف هادي طلبوا منا نطبقوا واحد تيم. غنجي لونغلي كرياسيون ما غنكليكيش بوطون غوش غنكليكي بوطون دروا ابليكي او ديابوزيتيف سيليكسيوني. ها هو عنده تيم واحد اخر. ajouter une diapositive vide puis saisir le texte ci-dessous. Donc نفس المسألة غنزيد une diapositive vide وغنطبق غادي نسيزي التكست باردون. غنزيد une diapositive vide onglet accueil nouvelle diapositive vide وغتسيزيو لو تكست dans une zone de texte. بطبيعة الحال انا درت كوبي كولي بحال هذا. يمكن ليا نقص من لا زون دو تكست ولا ندير الغوتور ا لا لين في حالة الا كان عندي شي اشكال. دونك الغوتور ا لا لين ونقاد لو تكست ديالي الا عندي شي اشكال. دونك لو تكست ديالي ها هو لا زون دو تكست ها هي لو تكست سي ا غوش ونقاد لي لين ديالي. الا عندي ان غوتور ا لا لين نحتفظ به ما عنديش ما نحتفظش به ما خصوش يبقى. Donc, là, le texte. Pour une bonne présentation, appliquez une mise en forme souhaitée. Donc, باش تكون شي présentation مزيانة نابليكيو شي mise en forme. لي ليان يتحيدوا كما قلت لكم حيت درت كوبي كولي كيكولي واحد المجموعة ديال لي ليان بوطون دروا. دونك غادي نزيد في لاطاي باش يبانوا لي ليان ها هما بالزرق. Bouton droit, supprimer le lien. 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 ويمكن ليا supprimer le lien كما قلت لكم. Pour une bonne présentation, غنديرو une mise en forme. Donc le texte, la zone de texte
غندير لا ديستريبيسيون ديالها اوريزونتال و فيرتيكال باش تجي او ميليو. يمكن ليا ندير لاغيغ بلون رومبليساج ديغرادي، نعزل الديغرادي اللي بغيت. بطبيعة الحال الاختيار خصو يكون مناسب باش التكست ما يتاثرش بشي حاجه. عندكم واحد مجموعه د الاختيارات هنا، وعندكم الاولويه. دونك عندكم كامل الصلاحيات. يمكن ليا نمشي ندير ان فيشي ولا ايماج كليبار، ايماج من تكست ولا ايماج كليبار. تكست خصو يكون باين، ما خصوش يكون شي تأثير. دونك كيما قلت لكم راه عندكم كامل الصلاحيات. ديروا اون ميز ان فورم اللي تعطيني اون بون بريزونطاسيون. بالنسبه ليا غادي نرجع للكولور اوني وغنعزل اون كولور اوني افيك اون ترانسبارونس. الكولور اوني راه عندكم اختيار، وغندير اون ترانسبارونس اللي غتسمح ليا نشوف لو تكست بواحد الشكل مزيان. لو تكست غنعطيه لا كولور اوتوماتيك لو روج. دونك ديروا اون ميز ان فورم اللي بغيتو. ابليكي ان تيم بور لا ديابوزيتيف، حنا راه ناقشناها. ajouter une diapositive vide puis saisir le texte suivant. Donc خصنا une autre diapositive وغنعطيوها نسيزيو فيها لو تكست. دونك accueil nouvelle diapositive vide وغتسيزيو لو تكست. وكما قلت لكم كندير كوبي كولي. دونك كوبي كولي ما خداماش، حاولوا ما توظفوهاش. دونك غنزيد في لا طاي ديال وغندير الغوتور على لين. نقاد لا زون دو تكست تكون بواحد الشكل مزيان. لو تكست نحيد الغوتور على لين الا ما كاينش ونخدم عادي. جو في ديستريبيي لا زون دو تكست او ميليو بحال العاده اوريزونتالمون اي فيرتيكالمون. يمكن ليا نعطي ان تيم، يمكن ليا ندير ميز ان فورم دو l'arrière plan، remplissage dégradé، وخذوا شي ديغرادي مناسب، ما تعزلوش شي اختيار اللي يأثر على التكست. دونك جو فيها نحيد لي ليان كما قلت لكم انا راه كوبيت وكوليت ودوك لو تكست فيهم دي ليان. دونك انا عندي ان تكست يمكن لي نزيد في لاطاي ديالو وغنعاود لا ديستريبيسيون ديال لا زون دو تكست فيرتيكالمون اي اوريزونتالمون. بالنسبه لونغلي اكاي راه عندي le texte qui n'est pas justifié, je peux le justifier. ونمشي للأسئلة. Pour une bonne présentation, ديروا une mise en forme. Ajouter un thème. Donc هنا غادي نغير. غنجي للكرياسيون et je vais ajouter un thème. Bouton droit, appliquer au diapositive sélectionné. أنا زدت واحد thème. thème تزاد فوق داك الاختيار ديال لاغيغ بلون. عندي واحد الاختيار هنايا ديال ماسكي لي غرافيك داغيغ بلون، الا كوشيتو غيماسكي داك التيم اللي درت وغيخلي لي لاغيغ بلون اللي عزلت. الا ديكوشيتو غيخلي لي التيم اللي عزلت بالاضافه لاغيغ بلون اللي درت. créer des liens depuis les noms des logiciels Word, Excel, PowerPoint, Access qui se trouvent dans la deuxième diapositive. Chaque nom doit être lié à la diapositive qui lui convient. غنمشيو la deuxième diapositive غنلقاو بان كاين le mot Word, Excel, PowerPoint, Access وغادي نشوفو la deuxième diapositive. كاين Word غنعطيه une couleur باش نميزو. نعطيه une couleur باش نميزو. la deuxième diapositive pardon انا مشيت la troisième. donc نجي la deuxième diapositive غنعزل le texte عندي Word ها هو
وعندي هاد لي ديابوزيتيف علاش كتهضر على مايكروسوفت اوفيس وورد. عندي هادي كتهضر على اكسل. عندي هادي كتهضر على اكسس. دونك 3. وغنرجع لا دوزيام ديابوزيتيف اللي هي هادي. ما عرفتش واش نسيت شي ديابوزيتيف ولا لا، ما عرفتش بالضبط. هادي علاش كتهضر دونك لا بروميير كتهضر على الباوربوينت. اوكي دونك غنجي لهنا هاد لو مو وورد غنسيليكسيونيه بوطون دروا لien hypertexte. غيعطيني لا boîte de dialogue pour insérer un lien hypertexte. هاد لو lien hypertexte غادي يكون في هاد الدوكيمون. دونك ما غنخليش الاختيار عشوائي لان ما يمكنش غيعطيني. غنجي لأمبلاسمون دون سو دوكيمون. هنا غيعطيني لي ديابوزيتيف اللي عندي. دونك هاد لا ديابوزيتيف هادي هي اللي كتهضر على الوورد، هي لا تخوازيام. دونك غنسيليكسيوني لا تخوازيام. اوكي ها لو ليان دار. غنسيليكسيوني اكسل بوطون دروا لien hypertexte. لا سيليكسيون ما مشات صحيحه غنعاودها. نسيليكسيوني اكسل لو مو كله خصو يتسيليكسيونا، ما يبقى حتى شي حرف ضايع. بوطون دروا لien hypertexte. لا ديابوزيتيف اللي كتهضر على اكسل هي لا كاتريام. غنسيليكسيوني لا كاتريام. اوكي باوربوينت لو مو كله يتسيليكسيونا، حتى شي حرف ما يبقى فالت. بوطون دروا lien hypertexte. لا ديابوزيتيف اللي كتهضر على الباوربوينت هي الاولى، ديابوزيتيف 1. غنسيليكسيونيها. اوكي غنجي لو مو اكسس نسيليكسيونيه كله. بوطون دروا lien hypertexte. لا كاتريام ديابوزيتيف باردون لا سانكيام ديابوزيتيف هي اللي كتهضر على اكسس. ها هي. اوكي في هذه الحاله هذه غنكون درت لي ليان. لي ليان الا بغيناهم يخدموا ما كيخدموش في البريزونطاسيون، كيخدموا في الديابوراما. دونك الا لونسيت باغ اكزومبل لونسيت الديابوراما من خلال هاد ديابوزيتيف. باش لونسي الديابوراما كاين واحد ليكون هنايا لتحت ادغوات مكتوب فيها ديابوراما في لانفو بول. نكليكي عليها غتعطيني هاد ديابوزيتيف اللي سيليكسيونيت. الا جيت للوورد اكسل باوربوينت اكسس اي واحد كليكيت عليه غنمشي اوتوماتيكمون لديك لا ديابوزيتيف اللي كتهضر. ها هي انا مشيت ديريكتومون لاكسل. نخرج لونسي ديابوراما من خلال لا دوزيام ديابوزيتيف ولا لا ديابوزيتيف اللي فيها لي ليان هي هادي. نكليكي على اكسس غيديني ديريكتومون الديفينيسيون ديال اكسس. دونك هادو سو سون دي ليان pour atteindre une diapositive précise. الا بغيت نمشي لشي ديابوزيتيف معينه. نيميروتي لي ديابوزيتيف. غنجي لانسيرسيون لونغلي انسيرسيون النيميرو دو ديابوزيتيف. بطبيعه الحال كاين واحد مجموعه الاختيارات. ممكن نزيد لا دات افيك ميزاجور ولا دات فيكس. انا ما غنزيدهاش. يمكن لي نزيد شي حاجه في البيد باج ان تكست معين ما غنزيدوش. السؤال كيطلب النيميرو دو ديابوزيتيف. النيميرو دو ديابوزيتيف يمكن لي نابليكيه على لا ديابوزيتيف سيليكسيوني. دونك لا ديابوزيتيف سيليكسيوني الا بغيت نطبق عليها فقط عندي ابليكي بوحدها. حنا السؤال ديالنا كيطلب منا ابليكي كيطلب منا نيميرو لي ديابوزيتيف نيميروتي لي ديابوزيتيف. دونك جو في ابليكي بارتو. غادي يعطيني لي نيميرو دو ديابوزيتيف انطلاقا من اول وحده. دونك الاولى راه فيها ها هي. هاد الان ممكن سيليكسيونيها ونغير لها الميزون فورم. نزيد في لاطاي ديالها نديرها افيك اون كولور واضحه. غنجي للثانيه غنلقى 2 كذلك ممكن نغير الميزون فورم ديالها. غنجي للثروازيام ديابوزيتيف غنلقى 3 كذلك يمكن لي نغير 4 5. بطبيعه الحال النيميروطاسيون كتحط وكيكون حتى هي عندها كتاثر حتى هي بالتيم. حتى هي كتاثر بالتيم. دونك يمكن لي نديبلاسي النيميروطاسيون فين ما بغيت ويمكن لي ندير لها الميزون فورم. هادو اضافات غير باش ديروا شويه ديال المانيبيولاسيون.
appliquer une transition pour chaque diapositive. غندوزو دابا لي ترانزيسيون. لي ترانزيسيون كاينين في لونغلي انيماسيون. ها هما هادو لي ترانزيسيون. كاين مجموعه ديال لي ترانزيسيون. دونك لي ترانزيسيون كيطبقوا على لي ديابوزيتيف. بما انني عندي مجموعه ديال لي ترانزيسيون، شنو المقصود بهم؟ هذيك لوفيرتور اللي غتكون بالنسبه لشاك ديابوزيتيف كيطبق عليها ان افي دوفيرتور، ماشي على لو تكست، على لا ديابوزيتيف. ويمكن لي نعزل ليفي اللي بغيت. مثلا هذا راه طبق غير على الاولى، الثانيه راه ما فيها والو، الثانيه راه فيد خاويه، اوكين ترانزيسيون. الاولى نطبق عليها ترانزيسيون اللي بغيت، الثانيه نطبق عليها ترانزيسيون اللي بغيت. الا بغيت كل وحده بترانزيسيون ديالها بطبيعه الحال. الا بغيت الميم ترانزيسيون عندي واحد لا كوموند هنايا ابليكي بارتو، نكليكي عليها راه اوتوماتيكمون كاع لي ديابوزيتيف كياخذوا الميم ترانزيسيون. وإلا بغيت كل وحده بالترانزيسيون ديالها نسيليكسيوني ونطبق، نسيليكسيوني ونطبق، سيليكسيوني ونطبق، سيليكسيوني ونطبق. هاد لي ترانزيسيون عندهم اون فيتيس، غنديرها لونت. هانتوما كتلاحظوا لا ترانزيسيون هادي بقات رابيد. دونك يمكن لي نجي الاولى نسيليكسيونيها اللي عندها هاد لا ترانزيسيون اي جو بو ابليكي بارتو، كيوليو كلهم عندهم هاد لا ترانزيسيون وكلهم عندهم اون فيتيس دو ترانزيسيون لونت. Appliquer un passage automatique de 3 secondes entre la première diapositive et la deuxième diapositive. Donc هنا entre la première diapositive et la deuxième diapositive غادي نطبق un passage automatique de 3 secondes. Le passage automatique هو passer à la diapositive suivante هو par défaut manuel. وقتاش كنديروه مانيوال؟ الوقت اللي كنبغيو نتحكموا في الباساج من ديابوزيتيف لديابوزيتيف. السؤال كيقول لنا بانهم بغاو un passage automatique. Donc غنكونشي automatique وغنديرو de 3 secondes. Donc في هذه الحاله هذه الى لونسينا diapositive الى لونسينا diaporama عندي لا première diapositive après 3 secondes اوتوماتيكمون غادوز الثانيه وغتبقى واقفه. الثانيه راه بقى فيها مانيوال. الا بغيت ندوز جو دوا انفونسي ان توش اونطري اونطري وكندوز الاخرين. والاولى راه عندها ان باساج اوتوماتيك. Appliquer un effet d'animation sur le contenu de la première diapositive. Donc la première diapositive مطلوب منا نديرو ان effet d'animation على الكونتوني ديالها. عندي في لونغلي انيماسيون عندي انيماسيون بيرسوناليزي. دونك نحددو لا ديابوزيتيف انيماسيون بيرسوناليزي، نحددو لا زون دو تكست ونجيو لاجوتي ان افي. دونك الا خرجنا من لا زون دو تكست هاد البوطون اجوتي ان افي كيديزاكتيفا. دونك نسيليكسيوني لا زون دو تكست، هاد ليفي هاد البوطون ديال بور اجوتي ان افي كيتاكتيفا. وراه عندي واحد المجموعه ديال ليفي يمكن لي ندير اونطري بريسك avec une vitesse très lente par exemple. وإلا عزلت ان اوتر افي راه غيتضاف. دونك لي زيفي كيتحطوا هنا. يمكن لي نسوبريمي ليفي، هاد ليفي هذا يمكن لي نسوبريمي. ها هي البوطون سوبريمي هو كيتحيد. دونك غنسيليكسيوني لا زون دو تكست. Je vais ajouter une ouverture entrée brusque avec une vitesse moyenne ونحتفظ بها. طبيعة الحال تسجيل، ما تنساوش تسجيل. Enregistrer le diaporama de la présentation. Pour enregistrer le diaporama de la présentation, quand j'ai le bouton Office, enregistrer sous diaporama PowerPoint.
نكليكي عليها. في هذه الحاله هذه غتسجل ديابوغراما، ها هو تيب ديابوغراما باوربوينت. يمكن لي نحتفظ بالاسم لان التيب ديال البريزونطاسيون ماشي هو التيب ديال ديابوراما، التيب كيختلف. دونك في هذه الحاله هذه يمكن لي نحتفظ بالاسم. غنسجلو في الدوسي ديالي اللي سميتو مون دوسي. ها هو غندخل لمون دوسي. المون دوسي كاين في البيرو، غنسيليكسيوني البيرو، غنجي لمون دوسي نفتحو TP1 enregistrer. Enregistrer le travail de la présentation et fermez-la. Donc هاد البريزونطاسيون هادي مطلوب منكم تسجلوها وتسدوها. Supprimer la présentation. Donc غنجي للدوسي ديالي، الدوسي ديالي غندير بريزونطاسيون ها هي. دونك الا فتحتها ها الخدمه ديالي كامله، وعندي الديابوغراما ها هي. الا فتحتها راه عندي ترانزيسيون، عندي واحد لي فعل تكست، عندي واحد الباساج دو 3 سكوند، ومن بعد الباساج راه بقى مانيوال. يمكن ليا نمشي مانيوالمون من ديابوزيتيف للاخرى. مطلوب مني نسوبريمي لا بريزونطاسيون. دونك لا بريزونطاسيون هي هادي، نسوبريميها. شنو بقى عندي؟ بقات عندي ديابوراما. دونك بريزونطاسيون مشات لا كوربي. Modifier la couleur de l'arrière-plan pour la première diapositive et enregistrer la modification. Donc هنا عندي ديابوغراما ومطلوب مني نموديفي الكولور ديال لاغيغ بلون ونسجل. الا فتحت الديابوغراما عادي ما عنديش كيفاش ندوز لهاد لا ديابوزيتيف الاولى باش نموديفي، ما عنديش كيفاش ندير. دونك هاد لا ديابوغراما هادي اوفريغ افيك. الا مشيت نخدم بهاد الطريقه هادي ممكن. دونك كليكي بوطون دروا على ديابوغراما، اوفريغ افيك مايكروسوفت اوفيس باوربوينت. اوكي. دونك في هاد الحاله هادي هاد الاختيار اللي درتو ما خدامش ليكم. دونك اللي غادي يحاول يفتح ديابوغراما انطلاقا من البوطون دروا اوفريغ افيك ويعزل الباوربوينت راه غتفتح ديابوغراما. حنا غنخدمو بطريقه اخرى، غادي نلونسي الباوربوينت عادي، مايكروسوفت اوفيس باوربوينت ها هو غنفتحو عادي واخا ما تكون فيه حتى شي ديابوزيتيف سوبريميتها ماشي مشكل. غنمشي لبوطون اوفيس اوفريغ، غيعطيني لا بواط دو ديالوغ بور شيرشي لو فيشي. غنمشي للبيرو غنديكلاري اغوش، عندي مون دوسي ها هو في هاد لا بارتي سونطرال. غندخل لمون دوسي غنلقى ديابوراما غنفتحها. الوقت اللي غتفتح بريزونطاسيون. في هاد الحاله هادي يمكن ليا نموديفي. السؤال طلب مني نموديفي لاغيغ بلون، بوطون دروا ميزون فورم دو لاغيغ بلون، وغادي نغير الكولور ديال لاغيغ بلون ونسد ونسجل. دابا راه ولا افيك اون اوتر كولور. نسجل كونترول اس ولا نكليكي على هاد البوطون بور انجستري ونسد الباوربوينت. غنمشي نفتح الديابوغراما وغنلقى بان هذاك التغيير الدار. ها هو لاغيغ بلون راه تغير. دونك يمكن ليا نموديفي في الديابوغراما. غنخرج دابا من الديابوغراما ونمشي نشوف السؤال الاخر. enregistrer la présentation à partir du diaporama. دونك هذا اخر سؤال ياك. بطبيعه الحال الخدمه راه باقا كثيره، هذا غير تي بي الاول. السؤال الاخير كيطلب مني نسجل اون بريزونطاسيون من خلال الديابوراما. دونك الديابوراما كما قلت لكم كتبقى ديابوراما.
غنعاود ندير نفس المساله، غنفتح الباوربوينت عادي. شوفوا نتوما الراكورسي ديال الباوربوينت فين عندكم ولونسيوه. غنفتح من خلالو اوفغيغ، غنمشي للبيرو مون دوسيي نفتحو وغنلونسي بريزونطاسيون. غنلونسي بريزونطاسيون من خلال ديابوراما. دونك الا سديتها راه غتبقى غير ديابوراما، ما غاديش تعطيني ما غاداش تعطيني البريزونطاسيون. دونك خصنا من خلال هاد الديابوراما اللي فتحناها في لوجيسيال باوربوينت، فتحناها بريزونطاسيون، منها نخرجوا البريزونطاسيون. غنجي لبوطون اوفيس اونغيستري سو، يمكن ليا نعزل بريزونطاسيون باوربوينت. دونك في هذه الحاله هذه غتسجل بريزونطاسيون باوربوينت. غنحتفظ بالاسم كما قلت لكم. التيب ديال بريزونطاسيون باوربوينت ماشي هو نفس التيب ديال ديابوراما، يمكن ليا نحتفظ بالاسم. غنديكلاري البيرو وغنجي لمون دوسي وغنسجل وغنسد. غنمشي للدوسي ديالي وغنلقى البريزونطاسيون، ها هي يمكن ليا نغير فيها، وغنلقى ديابوراما حتى هي يمكن ليا نغير فيها الا فتحتها بالطريقه اللي قلت لكم. بطبيعه الحال الاسئله باقا كثيره، الخدمه باقا كثيره. هذا غير التيبي الاول، ونتمنى ما نكونش زربت، ونتمنى الامور تكون واضحه، ونتمنى الاستفاده تعم. والى حصه قادمه ان شاء الله.